شهرين وعنده طوموبيل وكيصوب وكيخلص. وخصو يخلص ال insurance وكلشي الطوموبيل، وانت شاري لي 820 دولار. شي نتوما بثلاثة اللي درتو عليا فيديو وضاربكم في السبرديل هادي. هاي عرفتي اش غدير؟ غنصيفط لكم لواشنطن، غتبيعوا، غضربوا لبسات جداد. كونوا هاني. كنتي شيفور ديال الياس المالكي، دابا جيتي طاقيتي ود سكيليبي. واجي عندي، مرحبا. العشران، بغيتي ديروا الطوموبيل هادي في شهرين ديال الخدمة في امريكا؟ والله لا درتوها بالله. خويا امين، هذا ماشي موضوعنا. شنو هو الموضوع اخويا؟ انا بغيت نجاوب هذاك اللي دار عليا فيديو من واشنطن، قال لك انا عندي صالون ديال الحلاقة وانا مصوفي وانتم كتكذبوا على الناس. انا صاحبي نوريك البي، عندي دابا شهرين و15 يوم في امريكا. لي عشري الدراري باك لاباس عليه، ولكن بيني وبينك حالتك ماشي ديال شي واحد باينة زايد نغزه. واش باقا فيك الريحة ديال البلاد؟ سير بدل هذوك الحوايج اصاحبي. انت قلتي 6 شهور، 6 شهور انت في ميريكان، 6 شهور انت في ميريكان وباقي اصاحبي بديك اللبسه. عيب اصاحبي. انسان ملي جاب لك cadeau تفكرك، راه داك ال cadeau راه ما عندوش ثمن وما تتوزنش بال valeur ديالو، كيتوزن بالشخص راه تفكرك، يعني راك انت عشيرو دايرك في البال. ثاني حاجه، انت بغيتي تركب على السلوم والسلوم ما فيهش الدروج، غتولي جايب الربحه على راسك، غتبقى تنقز معانا. حنا راه HM. اخر اخويا، ما جبدناك ما والو. طلع شي عليا قدام بنادم وقلت لهم هذاك كذاب. انا راه ما عنديش علاش غنكذب الدراري. راه خاص ما تعرفوا واحد القضيه، راه ال social media راه كل كذبه بذنب. يعني انا نلوح فيديو غيضرب ليا مليون، راه مليون ذنب ديت. اش غنصور انا؟ اش غنقول الله عز وجل ملي غنطلع عنده؟